السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم غنشارك معكم واحد الخريجة خارجة مع العائلة لواحد الفيرما ديال العائلة النيت ديال العائلة ديالنا. هانتوما غنديروا هنايا رفيسة ان شاء الله، غنشاركوها معكم في الطبيعة، الهواء الطلق. هاد الفيرما هادي فيها كل شي بيو. هانتوما انا والعائلة ديالي. هانتوما هي الاخت ديالي هي اللي غدير لكم الرفيسه، قلت لكم ديك النهار غادي دير لكم الرفيسه ان شاء الله، غتشاركها معكم. ها هي ها هي موجده طبلتها وموجده الرفيسه ان شاء الله بالحرشه ياكي. لا بالحرشه. بسم الله على بركه الله. هذا بسم الله. هانتوما شنو غنديروا هنا؟ هذه سكينجبير. قولي لهم المقادير. قولي السلام عليكم بعدا. السلام عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شحال دير؟ 2 معالق ديال سكينجبير. 3 المعالق. هذه عندنا هي رقم 1 في الرفيسه وفي الطيب. 3 المعالق. يلا هذه رفيسه ماشي بحال رفيسه هي دابا هذا رفيسه الحشا ما تبغاش البزار، البزار وحده تيقربيها تجي حاره. تكونش معلقه سكينجبير غالب على البزار. تكون معلقه مع قولي معلقه كبيره. وسكينجبير 3 المعالق. هذا راس الحانوت مدقوق على اليد، دقها الوالده على يدها. 2 معالق ديال راس الحانوت الحاله على حسب واحد معلق القياس ديالكم، من بعد غادي تذوقي وتشوفي الا خاصك. هذه حبرشات، معلقه صغيره، معلقه ديال صغيرات حبرشات. هذه راه ماشي بحال الرفيسات الملوي. ومعلقه ديال الحلبه، الثومه، راس تاع الثومه، راس ديال الثومه مدقوق. ها هو. عاد غنديروا الثومه كامله. ليو هذا ملون صناعي، خرقوم. هذا فليو حتى ملي طيب تشدي المرقله وتحطي فوق المرقله حتى يسخن شويه وتدوكيه عاد ما تقربت. هذا قالت لك فليو كتحطو فوق الغلاقه ديال الطاوه حتى كيبس، وعاد كتحكو وغادي تديروا عاد في الرفيسه. هذه عندنا هنايا البصله ياكي. البصله شحال من وحده؟ 3 البصلات. عندنا البصله هنا خضاريه، مازال غنزيدو ديك البصله. عندنا البصله. يلا ها هي درت البزار هنا، درت بها شويه الماء، ندير شويه الماء باش نخلطوها. دابا غنحطو الدجاج ديالنا. صافي كدير كتطلي داك التبزره، كتحاول تدخلها بداك الدجاج كامل. وتا اللي بغى حنا كنديروها بحال اليوم، كنطلوها كنرقدوا الدجاج. الا بغيتي ترقدي تقدري، لا ما ترقديش. هادي ما كترقدش الدجاج، كدير كلشي في ساعته. هذا جاب لنا بيبي. هذا الدجاج، هذا الطريفات ديال بيبي. تبارك الله داير جوج قصارين. عندنا الطيبه زيزونه وكتبغيش تهضر. نزيدو الماء، ديري بزاف الشطه. نزيد ما تقليش. دابا غادي نقليه في الماء. ما عنديش الزيت، ما عنديش الزيت، ما عنديش البصله. هاكا غادي نقليه. غير تقلى عاد نخويها، عاد ندير الزيت الزيت وندير البصله. وعندنا 3 البصلات ها هي، غادي نديروه فوق العافيه حتى كيغلى، حتى كيدخل ديك التبزره كامله كتدخل فيه. عاد كتزيد الزيت والبصله. دابا غنديروا كاشير. غندير الكاشير اللي غادي نرافقوا معاه الرفيسه. عندنا هنا المعدنوس، هانتوما قطعناه مزيان رقيق،
وعندنا هنايا الكبده ديال الدجاج. لحقاش كان ممكن نديرو في مولينكس، ولكن هنايا بطبيعه الحال حنا خارجين للطبيعه ما يمكنش غنديرو مولينكس. قطعناه مزيان وجبناه. عندنا غنديرو معلقه ديال الثومه مدقوقه، غدير سكينجبير كيس 2 معالق صغار ولا معلقه كبيره مع مرش، البزار نص معلقه ديال البزار، راس الحانوت معلقه كبيره راس الحانوت، الملحه على حسب قولي القياس معلقه صغيره مع مرش، شحال تاع سميده معلقه ديال السميده، معلقه ونص ديال السميده ديال الحرشه رقيقه، وجوج بيضات. كديري فيه الزيت هو صافي، كتخلطو مزيان. ها نتوما وغنديرو في بحال شكل كاشير، غادي نلفوه نديرو في واحد البلاستيكه ونديرو في السلوفان، وغادي نلفوه مزيان، وغادي نديرو في الطاوانيت اللي دايرين فيها الرفيسه. راه ما كيطردق ما والو، غير حاولوا تكثروا السلوفان باش ما تخرجش لكم الحشوه على برا. دابا راه غتحل ها هو الكاشير ديالنا صافي. دابا غندوزو نصاوبوا معكم الحرشه ديال اللي غنديروا بها الرفيسه، ولكن غنديروها على العواد ان شاء الله. يلا دابا غادي تخلط الحرشه. عندنا هنا كيلو ديال الحرشه تاع السميده رقيقه، وعندنا هنا واحد قولي نص زلافه كاس ديال العنبه ديال الدقيق فورس والملحه. صافي هادشي باش كتعجن السميده، ما كندير فيها لا زيت لا زبده لا حتى شي حاجه. بسم الله. الطبيعه ولا عيدي وحده عيشه عيدي وحده عيسى اليوم تاع لاله عيشه ياك الله. خرجنا فيها العائله مجموعه ونديروا لهم الحرشه على العواد، غنخبزوها على العواد. ديال ها ايوا ديال الوالدين كلشي كانت فيه البنه. دابا بقات حتى حاجه بنينه بحال شحال هادي، كلشي كان بيو كيطيبوا على العواد، الخبز على العواد، الملوي على العواد، كلشي كان بنين. دابا بنادم تبدل في الوقت ولا كلشي ام عيشه. اييه دابا كتهضر الزيتونه حشمانه. قولي لي حشمنا ياك امين. هذه راه الاخت ديالي هي اللي دايره لكم الرفيسه هنا اليوم ان شاء الله. وكانت اختنا الكبيره كره فرحانه، كره تتهضر، كره هي تجيب لنا كلشي. الله يرحمها وخويا الله يوسع عليها، الله يرحمها الله يتبرد علينا حتى حنايا. الحمد لله اللهم فيهم شفاء. اللهم بارك. كتعليك بحال اللي كتعليك الخبز. يبغي يلعب يا راه دات دات. فاطمه تعطلات تعلكيها باش ملي تفرتيها وديرها مع المرقه كاع ما تخافي تبقاي مخلوعه. انا كندير ديال في داري، ولكن كتجيني داك التفرتيت ديال هذا. ما كنديرش على الطريقه ديالكم نتوما. هذا كنت نقولوا باغي هاي نقولها بحال هكا تعلكيها خمس بحال اللي كتعلم. بس عندك غادي تديرها في ما تخافيش واخا تبات. صافي دابا ذكرتي
تجي في البلاصه شي طراط عطاتها الكيك. حنا كاع ما كنديرو هذا الشيء. ولا طيب ماما. شي بنين ياك ما كنتيش مع مورينا سير المهنه. عاد دابا وريتيها المشاهدين ياك. لا لا ها انتوما وراتكم سير المهنه ديالها. حنا كاع ما كتدور دير قدامنا هذا الشيء. الحق ما قلناش نقول لها ورينا. تاكلوها بارده. ها تاكلوها بارده. الله يخلف عليها. طاجين يكون بارد. طاجين يكون بارد اللي غدير فيه الحرشه صافي وكتقرص فيه. صافي كتقرصها في الطاجين يكون بارد، ما يكون سخون حتى كتقرصها عاد كنديروه فوق. كتبقى تهز كيدها بالماء باش ما تلصقش ليها الحرشه في يدها، وكتقرصها حتى كتطلقها تكون رقيقه باش ما تجيش فيها اللبابه لداخل. ما كنصيفطوا شيماء عايشه ما كنصيفطوا شيماء شكون غيدير لها مسكين شكون فين انا قطعي درتي اوكي يلا انت قطع عندك تقطع الزينه قولي عايشه قطعيها كيف الخاي. ها هي الحرشه ديالنا هي هذه ها نتوما عندنا شاركنا معاكم كيف ها الحرشه كنديرو بحال هكا كنقطعوها انا نوريك كتحلنا بحال هكا كتقطعوها صغيره بهذه الطريقه هكا حتى كنكملوا هانتوما حنا راه سبق لنا وخبزنا قبل هذيك هي الاخرى اللي خلينا لكم حتى الاخر باش شاركنا معاكم ها هي الحرشه ديالنا كتجي بحال الطريقه صافي الرفيسه ديالنا راه كطيب ايوا حنا درتي الزيت ولا مازال عايش درتي داك فريو فوق هذاك لا في فات نحيد الدجاج درتي فوق هذا يدك لا فات الدجاج ودرتي معلقه ديال السمن نسينا ما وريناش ليهم ديروا معلقه ديال السمن الحار المهم على حسب الذوق اللي بغا يديرها صغيره يديرها اللي بغا يديرها كبيره يديرها حنا نسينا ما وريناش لكم راه درت معلقه ديال السمن الحار